إن أحسن أدوية المحن والملمات هو حسن الظن بالله. فالفأل عباد الله ثقة بالله وإيمان بقضائه وقدره، وتقتدي بهدي نبيك صلى الله عليه وسلم. كان يعجبه الفأل الحسن ويكره الطيرة وهي التشاؤم، فإن الله جل وعلا يجري للعباد بالمصائب الأجور ويرفع الدرجات ويكفر السيئات، ثم يتبعها الفرج وحسن العواقب. فكم من المحن في طياتها منح، وكم من العسر أتبعه اليسر. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، ولن يغلب عسر يسرين. غير أن بداية طريق الوصول من العسر إلى اليسر هو الفأل.